500 دولار وزايد 10%، يعني غيعطيني 10% ديال 3 شهور الاولى. انا ما نكذبش عليك، زعما انا الصراحة في الاول ما كنت عارف حتى شي حاجة كاع. une fois انه صيفط لي، انا اول بعدا اول شخص هضر معايا بعت له، دازت الامور كلشي مزيان، كلشي بخير. je pense زعما تلاقيت مع احسن buyer. انا بالنسبة لي الخدمه je pense كتاخذ لك الوقت، داك 3 ايام الاولى، 4 ايام كيبقى كلشي غادي اوتوماتيك. حنا هاد فليبا ما كناش عارفينها كاع، ما عارفين شي حاجة سميتها فليبا اصلا. يعني فاش كتسمع هاد ال plan ديال فليبا كتستنتج واحد اللعيبة اللي هي مهمة بزاف، ما كاينش ال risque، ما كاينش شي حاجة غتخرج خاسرة اصلا. غادي بجوج ستورات انا كنقدهم، يعني غالبا بعدا واحد غالبا ال maximum الشهر ديالو الماجي غيتباع، غنكرييه personne يعني المخصص ديالو هو. وعاوتاني ال digital راه بدات الرحلة ديالنا عاوتاني مع عمر في ال digital، داكشي غادي واعر بزاف. انا نحسيت براسي امبوسيت بزاف هاد السيمانة هادي، يعني السيمانة الجاية غنكون ناضي في نفس الوقت. حيت انا كيبقى لي شوية د الوقت، غالبا غناخذ عاوتاني شي expérience في COD.